ولا تيمشيو مع 6:30، 7 تيمشيو. بالليل. بالليل تيمشيو، ودابا تكون الشتا تيمشيو مكرفسين، تيمشيو واحد الحالة اللي ما تشوفهاش اودي سي كرفسان بزاف. هذا النقل المدرسي ما عمركم طالبتوا شي جهة به؟ طالبوا راه دابا ثاني سي المدير ديال المغرب، انا دابا الناس الاعضاء ما غادي نغوت عليهم، دابا شوية غادي يجيو. التلميذ هو النقل المدرسي، transport ب chauffeur، l'entretien ديالي يوصلوا من المدرسة ويردوا، لا بسبب النقل المدرسي ما كاينش، يعني هذا معشوم الصراحه. دابا هو اللي ما تيكونش محترف بحال هكا بوجادي كديرو بجنب ديما جنب. ما يديرونجوش بالخوف. طلع طلع. السلام عليكم، معكم السيد طه بيحو، رجل أعمال متخصص في النقل الدولي واللوجيستيك والاستيراد والتصدير. وكيف ما كنشاركوا في التنمية الاقتصادية للبلاد بتثمين المنتوج المغربي ديالنا بالخارج وجلب العملة الصعبة، كذلك كنهتموا بالمجال بالتنمية المحلية والعمل الجمعوي. بعد واحد النشاط تعليمي وتربوي وتوجيهي للتلاميذ ديال البكالوريا قمنا به بشهر دجنبر الماضي، شاركونا بعض التلاميذ والطلبة المشاكل والعقبات اللي كتواجههم، من بينهم النقل المدرسي. واهم التلاميذ كانوا من هذه المنطقة هذه، دوار ولاد شكر باقليم القنيطره، كيعانيوا بشكل كبير من نقص النقل المدرسي. لذلك قررنا باش نوفروا لهم واحد النقل المدرسي بالمجان. كنأكد على المجانية ديال هذا النقل، حيث سأتكلف بجميع المصاريف ديالهم من سائقين ومن محروقات ومراقبة، و باش يكون في المستوى المطلوب النظم وقوانين ديال وزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي. وهذه المبادرة هي مبادرة مهمة كشباب مغاربة وشركة مواطنة لمحاربة الهدر المدرسي وتشجيع التمدرس ديال الفتاة بالمجال القروي تماشيا مع التعليمات الملكية السامية. وشكرا لكم. السلام عليكم، أنا من ساكنة الحاجية عبد الدوار ولا شكر، تابع الجماعة ديال سيدي عياش أحواز قنيطرة. حنا تنطالبوا النقل ديال المدرسي، محرومين فوق 120 واحد ولا 140 واحد، تتمشي 4 كيلومتر ونص وتتولي ب 4 كيلومتر ومحرومين. ومشينا سيدي تلاقينا واحد النهار مع السي طه، شكينا عليه قلنا له ودي حنا مضرورين بواحد القبيلة محرومين من ديال المدرسة، الله يجازيك بخير، الله عسى تعاون معنا. دا كنجي لعين المكان وغنشوف بعينه، وجا وشاف الساكنة كلها فرحانة وكلها محرومين من جهة هاد الدراري، قال كنتعاون معكم من دون مقابل حتى بشي حاجة. انا مازوط عليا، transport عليا، ديروا معايا دعوه الخير. قال انا ما خاصني الحمد لله حتى شي حاجة، وفرحنا به بزاف وفرح بينا هو. قلبوها القبيلة منسية عندنا حنايا، وسي طه شكينا عليه وجا لعندنا اليوم، الله يجازيه بخير. المهم الله يقوي من مثيله وعاش الملك. هذا راشد العالمي، ساكن في دوار ولا شكر جامعة المقرن، وبغينا ننقل ووليداتنا تيخرجوا حتى 6، تيخرجوا حتى 6، تيمشيو في الليل ويجيو في الليل، وتتكون الشتاء تيكونوا مكرفسين، وبغينا النقل. الاسم ديالي النجوي منصور من دوار ولا شكر، جامعة ولاد سلامة هذه من قنيطرة. حنا مخصوصين بالنقل المدرسي، النقل المدرسي ما عندناش بالكل كاع، مرة كاع ما عندناش نقل المدرسي. وشوف شحال ديال الدراري وتيقراو وتيمشيو تقريبا ب 4 كيلومتر ولا 5 كيلومتر للمدرسة، وما عندناش النقل المدرسي. هذا هو اللي كاين، هذا هو اللي تنطالبوا. ونهار الشتاء تتكون الشتاء وداك الشيء تيمشيوش الدراري للمدرسة مرة، والطريق راكم دخلتوا عليها كيفاش شفتوا، وتيمشيو فيها الدراري للمدرسة وتيمشيو فيها مكرفسين مساكن الدراري. هذا هو اللي تنطالبوا صافي. هو الدوار الواحد اللي ما فيه لا نقل مدرسي لا والو، وانتم شفتوا دابا دخلت مع الدوار، شوف شحال ديال الدوار شحال فيه وما فيهش نقل مدرسي بتاتا، ما كاينش كاع.